زينب صلت صلاة الليل ليلة 11 محرم. بربك ليلة 11 محرم اكو واحد ينتبه للصلاة؟ ليلة 11 محرم 10 اخوة عندها بالساحة، 10، واحد منهم سيد شباب أهل الجنة، والعباس أبو فاضل وجفوفه مقطوعة على المشرعة، وزينب مرة، والمرة لازم كتلة من المشاعر، كتلة من العواطف، مو؟ وعدها أولاد 2، وعدها آل عقيل، وعدها آل جعفر. واللطيفة احنا من يموت عدنا ميت، عدنا شوادر تسترنا، وعدنا بيوت نلطم بيها ونبكي. زينب حتى خيمة ما عدها للبكاء، مو؟ ليلة 11 زينب تفترش الأرض وتلتحف السماء. وإذا بالإمام السجاد يبحث عنها مرتين ثلاث، يناديها تقول له: يا ابن أخي أنا كنت أصلي صلاة الليل. ويقول لها الإمام: إذا تصلين من جلوس، عم هذا خلاف عادتك. دول أي سنخ من البشر؟ أرجوك، دول يقرنون ببشر؟ قال لها: عم شلون تصلين من جلوس؟ قالت له: ابن أخي من الأذى الذي ألم بي.